بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نتعلم اللينك. اللينك جدا مهم في ال HTML، فتعال نتعرف عليه. أول نقطة عندنا إياها في اللينك وهي كيف بدنا نكتب إحنا اللينك. طريقة كتابة اللينك جدا بسيطة. أول إشي بنتبه عليه إنه في عندي Open Tag و Closing Tag. طيب تمام. وفي عندي في المنتصف اللي هو الكونتنت. إيش هو الكونتنت؟ يعني كيف بده يطلع عندي اليو ار ال. فانا كاتب هون شركه جوجل، فهيطلع عندي هون جوجل. طبعا لو انتبهت راح تلاقي انه في خط تحت كلمه جوجل، وهذا بيكون عباره عن ستايل ديفولت. ايش يعني ستايل؟ يعني تنسيق. تعال نشوف الخصائص الموجوده عندنا، هي الاتريبيوت. اول اتريبيوت عندي اياه وهو اتش ريفرنس، او خلينا نحكي الهايبر تكست ريفرنس، اختصار هايبر تكست ريفرنس. الاتش جايه من هايبر تكست، والار اي اف اللي هي معناتها ريفرنس، فاحنا بنحكي لها اتش ريفرنس او اتش ريف. شو وظيفتها؟ هون راح نكتب احنا اليو ار ال. مثلا انا هون بدي افتح القناه، فبحط لك لينك القناه هون، وهسه كمان شوي راح نجربها مع بعض. تارجت جدا مهمه، والهدف منها لما اكبس انا على اللينك ما يفتح لي اياه جوا التاب، لا ينتقل لتاب ثانيه. فتعال نطبق الفكره هاي مع بعض عشان نتاكد انك انت فاهمها 100%. في البداية أنا أنشأت لك فولدر جديد اسمه 13 لينك، وداخله إيش؟ عندنا إندكس. داخل البادي بدنا ننشئ اللينك، هي الإيه وهاي إنتر. مباشرة شو حكى لي؟ قال لي أعطيني الاتش ريفرنس اللي هي اتش ريف، بقول لي أعطيني اللينك أنت حاب أفتح لك إياه. فأنا هون حاط لينك اليوتيوب، قناتنا على اليوتيوب، هاي كوبي وهاي كنترول في، وبدي أكتب في الكونتنت يوتيوب. خلينا نسيف، هاي كنترول اس، واعمل جو لايف واشوف النتيجه. شو اللي ظهر عندي انا هون؟ ظهر عندي اليوتيوب وفي تحتيها خط، واكيد انتبهت انه لما اوقف انا على اللينك بتغير الماوس لهاند، يعني ايد. لما اكبس عليها فتح لي اليوتيوب على نفس التاب. لو بدي ارجع على صفحتي بدي اعمل باك. هل في طريقه لما اكبس انا على اليوتيوب ينتقل لتاب ثانيه؟ في، وهي عباره عن تارجت. تارجت أعطاني عدة خيارات. الخيار اللي بيهمني هو البلانك. بعمل كنترول اس وبنرجع نشوف النتيجة. أول شيء بعمل ريفرش وبكبس على اليوتيوب. شو اللي صار؟ انتبهت؟ ظل الموقع زي ما هو داخل تاب، لكن فتح لي تاب جديدة. وهيك بنكون خلصنا أول جزء في اللينك. تعال هسه نتعرف على وظيفة ثانية خاصة في اللينك. يعني ممكن كمان تفتح لك صفحة. كيف يعني؟ مثلا أنا عندي هون اللينك وفي عندي href أو href، وحط هنا مكان وجود الصفحة. يعني مثلا أنا أنشأت صفحة ثانية وبدي أفتح هاي الصفحة من داخل صفحة الاندكس. على سبيل المثال كنا بنشوف الصفحات شغلة اسمها نافيجيشن. إيش هي النافيجيشن؟ لما أكبس مثلا على الهوم بيفتح لي هون صفحة الهوم، لما أكبس مثلا على نيوز بيفتح لي صفحة النيوز. فكيف بدنا نسوي هاي الطريقة؟ هدول كلهم بيكونوا عبارة عن لينك. فتعالوا نطبقها مع بعض. أول إشي بدي أسويه، بدي أنشئ صفحة جديدة وأسميها هوم. خليني أنشئها بشكل سريع. خليني هسه أوريك صفحة الهوم، ما في إشي جديد، نفس الاستراكشر، لك عامل أنا هون باراجراف وحاط فقرة. وتعال نربطها. كيف بدنا نربطها؟ في الاندكس أول إشي بدي أعمل دوكيومنتيشن سريعة. هون بدي أضيف لك لينك URL. بعد هيك بدي اضيف لك هون كمان كومنت، بدي اكتب لك هون مثلا لينك بيج. هي ايه؟ طيب في عندنا عده خيارات. في ايه بلانك طلع جاهزه. كيف بدك تشوف الكود؟ تطلع هون، هي href، عندك HTTP، عندك التارجت. طب في عندنا هون اللينك، تعال نشوف شو هي. نحكي لك فقط انا بكتب لك هون ال HTTP. في عندك الميل، في عندك التليفون. بقدر استخدم اللينك في التليفون، راح نشرحها ان شاء الله لقدام. لكن هسه خلينا نركز على الشيء البسيط اللي هو اللينك. بحكي له اعطيني هون ال HTTPS. بحكي ما بدي انا ال HTTPS، انا بدي احكي له دوت فورورد سلاش. انا في عندي هون صفحه اسمها هوم، وبكتب هون في الكونتنت هوم. ايش معنى الكلام هذا؟ تعالوا نشوف عمليه الرن. اول شيء اكتشفنا انه
اللينك بيكون دايما على نفس الصف. في عندنا شغلة اسمها لاين وفي شغلة اسمها بلوك. لاين بتكون العناصر على نفس الصف، يعني زي هسه اللينك العناصر بتيجي على نفس الصف، ما بينزل سطر جديد. فكيف بدنا ننزل احنا سطر جديد؟ باستخدام البريك، علمتك اياها. هاي بريك، سيف، وهي صارت الهوم هون. اكبس هسه على الهوم، فتح لي الصفحة الرئيسية. لو بدي اياها تفتح تاب جديدة اكتب تارجت اندرسكور بلانك. فأتوقع الفكرة صارت واضحة. في دورة ال HTML احنا ما بنركز على الشكل، فقط نتعلم الأفكار. في ال CSS إن شاء الله الدورة هتكون بعد ال HTML، هناك راح نركز إنه تكون تصميمنا احترافية. قبل ما أنتقل للفكرة الثالثة بدي أركز لك على فكرة اللاين والبلوك. اللاين هي بتكون العناصر، يعني التاجات بتيجي كلها ورا بعض على نفس الصف، ما بتنزل سطر جديد. عناصر البلوك لا، بتنزل سطر جديد. أعطيك مثال، مثلا مش تعلمنا إحنا مع بعض الهيدر 1 والهيدر 2، هدول كلهم بينزلوا سطر جديد. مستحيل تلاقي مثلا هيدر 1 جنبه هيدر 2. طب الباراجراف، هل الباراجراف نحكي عنها لاين ولا بلوك؟ تعال نشوف مع بعض هي عبارة عن لاين ولا عبارة عن بلوك. هسه أنا عندي هون فقرة، بدي أنشئ كمان فقرة. بدي أروح هسه على الهوم وبدي أنسخ نفس الفقرة، هاي كوبي وهاي بيست. سيف، نرجع هسه عملية الرن. انتبهت شو اللي صار؟ ما كملت من هون، نزلت سطر جديد، فمعناته الباراجراف عبارة عن بلوك. كل تاج راح أعلمك إياها راح أحكي لك إنه هاي بلوك أو لاين. في تحدي إلك، الإيمج عبارة عن شو؟ لاين ولا بلوك؟ اكتبوا لي في التعليقات. الوظيفة الثالثة اللي عندي إياها هي ممكن أنا أضيف لينك بس بدون ما أحط أنا URL. هتقول لي كيف؟ طلع معي أنا هون داخل href حطيت علامة الهاشتاج، وممكن أضيف مثلا كلمة لينك هون. طب شو الفائدة؟ الفائدة إنه مثلا أنا بدي أضيف هسه لينك بس مش عارف إيش هو ال href الخاص فيه. في المستقبل ممكن تزود لي الشركة في اللينك، لكن هسه أنا بدي أبني التصميم، فبقدر أضيف لينك بس بدون ما أحط له أنا إيش href. تعال نجربها مع بعض. أول إشي أكتب لك تعليق بس، عندنا هون لينك no URL. بننزل لتحت وبحكي له بدي لينك، هي إيه؟ بعمل هون علامة الهاشتاج وبكتب مثلا أنا هون لينك أو أي شيء بدك إياه حسب تصميمك. بسيف وبرجع أشوف النتيجة، وهون عندي تاج اللينك عبارة عن inline، وهي طلع عندي نفس الشكل، لكن لما أكبس عليها ما بيصير إشي. خلينا مع بعض ننزلها لتحت. راح أجي أكتب هون بريك، هاي كوبي، سيف، ارجع شوف عملية الرن. بالضبط نزلت سطر جديد. بدي أروح هسه على الهوم. أنا هون نسخت لك أكثر من فقرة، وفي عندنا تحدي هسه. مثلا أنا هيني هسه في آخر الصفحة، بقدر مثلا هون أكبس على كبسة توديني على بداية الصفحة؟ بقول لك باستخدام اللينك. طيب كيف؟ تعال نشوف مع بعض. أول إشي بدنا نسويه مع بعض إنه أنا بدي أعرف لينك. هذا اللينك بضيفه أنا في بداية الصفحة، وفي عندنا اتريبيوت جديدة اسمها ID. خليني أشرح لك فكرة الID. كل شخص في عنده رقم وطني أو رقم تعريفي. الرقم التعريفي هذا مستحيل يتكرر، مستحيل مثلا تلاقي حدا معاه نفس الرقم القومي الخاص فيك أو رقم الوطني. فالاي دي أنت بتحط داخل الصفحة رقم أو نص مستحيل يتكرر داخل هاي الصفحة، فقط هذا الاي دي خاص في اللينك اللي أنا شغال عليه. يعني كأني بحكي له شفت اللينك هاي، عشان أقدر أميزها عن لينكات ثانية أعطيتها اي دي. أتمنى تكون الفكرة وضحت، لكن لا تقلق إن شاء الله في دورة السي اس اس راح نشرح فكرة الاي دي بشكل كامل. هاي مقدمة بسيطة. هون شو سويت داخل الاي دي؟ اول اشي لازم اكتب هاشتاج، بعدين بكتب مثلا توب. ممكن تكتب انت اي اشي بدك اياه، لكن الهاشتاج مهمة. انا كتبت هنا توب ترمز لاعلى الصفحة. تقدر تحط هنا كونتنت وممكن لا، الموضوع بيرجع لك. ليش هون ما حطيت كونتنت؟ ما بدي انا تطلع في الصفحة اي كلمة في بداية الصفحة، لكن بيهمني اكون انا حاط لينك في بداية الصفحة. وهسه راح احكي لك ليش. في نهاية الصفحة راح أنشئ كمان لينك وراح أعطيه href.
هايبر تكست ريفرنس، بس لمين؟ لنفس الاي دي الموجود فوق. ايش معنى كلامي؟ بحكي له لما تكبس انت على التوب بيج روح على اللينك اللي فوق. كيف عرفت انه هذا اللينك؟ باستخدام الاي دي. كيف بدي اميز اللينكات عن بعض داخل الصفحه؟ باستخدام الاي دي. نفس الاي دي طلع كيف؟ هاشتاج توب. لما تكبس انت على التوب بيج مباشره راح يوديك وين؟ على التوب. ممكن تسويها بالطريقه هاي، انه تنتقل لاول الصفحه او نهايه الصفحه، او تنتقل بين الفقرات. خلينا نطبق مع بعض عشان تفهم الفكره. اول شيء بدنا نروح على الهوم. في الهوم في بدايه الصفحه فوق بدي اضيف لينك. هذا اللينك بدي احكي له انه الاتش ريف عندك هو عباره عن توب بهذا الشكل. اطلع معي، لو ضفت مثلا كلمه توب بهذا الشكل مش راح تطلع حلوه. شفت كيف؟ ما بدي أنا يطلع إشي كلام فوق. بكل بساطة بشيل كلمة توب. بدي أنزل هسه لتحت آخر إشي في الصفحة، وبدي أكتب كمان لينك. لكن الاتش هنا بدي يكون عندي عبارة عن شو؟ هاشتاج توب. لازم يكون نفس اللينك، ما بزبط تغير اللينك. حتى الأحرف، مثلا أول حرف كابيتال لازم يكون عندي أول حرف كابيتال. انتبهت إنه كنت أنا عامل سكرول كان موضوع يغلبني صح؟ في عندنا هنا قائمة بتوريك كل الكود اللي أنت كاتبه، بس اكبس فوق مباشرة بوديك فوق. في المنتصف بوديك في المنتصف، فبتقدر تتنقل بين الكود باستخدام هاي القائمة. انتبهت هون كيف؟ أنا عندي التي كابيتال، فلازم يكون كمان تحت عندي الاي دي التي كابيتال. مثلا هون بدي أكتب توب بيج بهذا الشكل. تعال نجرب. لو نزلنا لتحت هاي في عندي أنا توب بيج، هيوداني على أول الصفحة من فوق. وآخر نقطة بدي أرجع أكد عليها إنه إحنا في عندنا تصنيف للتاجات، يا انلاين او بلوك. انلاين بتكون على نفس السطر، اما البلوك كل تاج بيكون بسطر لحال. اتمنى كانت افكارنا واضحه، وبنشوفكم ان شاء الله في المحاضره القادمه، ويعطيكم العافيه.